متابعينا الكرام، السلام عليكم. أعلن البرلمان الجزائري بغرفتيه تأييده لأي قرار تتخذه السلطات العليا للبلاد تجاه المغرب بعد حادثة الاعتداء على 3 مدنيين جزائريين. واستنكر مكتب مجلس الأمة برئاسة صالح فوجيل العدوان الآثم والغادر للاحتلال المغربي حسب تعبيره، والذي أودى بحياة 3 رعايا جزائريين بطريقة غادرة وجبانة باستعمال أسلحة دقيقة. تمادى في ذلك وقال أن الأسلحة المتطورة التي تهجم بها الجيش المغربي حصل عليها من حلفائهم الجدد الكيان الصهيوني الذين سبق لهم أن أطلقوا تهديدات للجزائر من داخل المغرب خلال زيارتهم المتكررة له. وأعلن مكتب الأمة انخراطه التام في أي مسعى بقيادة الرئيس عبد المجيد تبون والقصاص من دولة الإرهاب المقيت التي لم تتورع في قتل الأبرياء خدمة لأطماعها في الهيمنة والتوسع حسب تعبيره. وأكد مكتب المجلس تأييده لكل القرارات التي ستتخذها السلطات العليا للبلاد للرد بما يناسب حجم هذه الجريمة الشنيعة وبردع مرتكبيها ومن يقف خلفها. وشدد المكتب أن منفذي الاعتداء لن يفلتوا من العقاب، وأن دماء هؤلاء الشهداء ال3 لن تذهب هدرا ما دامت الدولة الجزائرية حريصة على الدفاع عن حياة وأرواح مواطنيها. ويذكر أن الرئاسة الجزائرية اتهمت في بيان له النظام المغربي بالتورط في القصف بسلاح متطور شاحنات لمدنيين جزائريين، وتوعدت الرئاسة بأن اغتيال المواطنين ال3 لن يمضي دون عقاب. وقالت الرئاسة الجزائرية أن هذا القصف حدث في المنطقة الحدودية بين موريتانيا والصحراء الغربية حسب تعبيرها. وقال بيان للرئاسة الجزائرية إن الهجوم المزعوم وقع في 1 من نوفمبر تشرين الثاني في غمرة احتفال الشعب الجزائري بالذكرى 67 لاندلاع ثورة التحرير. كما وأضاف أنه تم استهداف شاحنات جزائرية تجارية أثناء تنقلها بين العاصمة الموريتانية نواكشوط ومدينة ورقلة جنوب الجزائر دون أن يحدد الموقع الدقيق الذي وقع فيه القصف. لكن وكالة الأنباء الفرنسية نقلت عن أكرم خريف رئيس الموقع المتخصص مينا ديفنس قوله أن سائقي الشاحنات الجزائريين قتلوا في منطقة بير لحلو بالصحراء المغربية. ولم يرد المغرب بشكل رسمي على الاتهامات الجزائرية، وإن كانت وسائل إعلام مغربية قد نقلت عن مسؤول رفيع المستوى نفي الرباط شن قواتها العسكرية أي غارات جوية سواء داخل الجزائر أو موريتانيا، في حين نقلت وكالة الأنباء الفرنسية عن مصدر مطلع قوله إن كانت الجزائر تريد الحرب فالمغرب لا يريد ذلك. من جهته أصدر الجيش الموريتاني يوم أمس بيانا نفى فيه حدوث أي هجوم داخل الأراضي الموريتانية، داعيا إلى توخي الدقة في المعلومات والحذر في التعامل مع المصادر الإخبارية المشبوهة.